اوكي، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم فيديو فريد جماعه جديد. كيفكم يا عيال؟ اخباركم؟ طبعا ان شاء الله اليوم بلعب اصوات حقت الكيبورد والماوس، ساوندز كيبورد اند ماوس. طبعا كذا يعني بقعد بشتر وكذا، فيب بلعب جيمين ثلاثه، سواء كان سكاي وورز او 1 في 1 مع شباب بالبارتي. فيب طبعا الحركه هذه حق البترفلاي السريعه مره، قاعد اتعلم عليها، لسه اول يوم ولا ثاني يوم. فيب عشان لا تقولوا ايش الايم حقك الاهبل والما ادري ايش، قاعد تسبوني في الكومنتات. يب فيب يلا بروح اول جيم وبطول عليكم، ويلا خليكم مع الموضوع. اول جيم على طول.
مغادرة. انا اللي قتلتكم انتوا الاثنين. غدرة ايش هذا؟ يدي وجعتني اقسم بالله. والله نهاية سعيدة. اوكي اتوقع هنا وصلنا المقطع، ان شاء الله بيكون عجبكم المقطع، ان شاء الله يكون كذا طربتكم طرب. المهم والله كان ايام مرة جميلة يعني، كذا مرة سهلة. التشتير طبعا يكون مرة اسهل اسرع، وشوف الاس بي اس يوصل 15 وكذا، فيكون اسهل يعني الكل. فيعني لو تبي تجربها وهذا اكتب باترفلاي واتعلم عليها، وطبعا لما تأيم يصير الايم حقك مره قوي، ومع الاس بي اس فبتكون مره شيء قوي يعني. فيب اتوقع هنا وصلنا المقطع، ان شاء الله بيكون عجبكم المقطع. لا تنسوا تشتركوا بالقناه وتضغطوا زر لايك وبس. يلا هنا وصلنا المقطع، السلام عليكم. I know, bitch, be on. All up, bitches. All up, bitches. All up, bitches.